الحين حنشتغل مع شيء فيه بترول، فمعناها أول شيء لازم نسويه نفصل البطارية عشان ما يصير معانا أي شورت ولا شيء لا يسمح الله يسبب حرايق ولا شيء. وصلنا البطارية. اوكي شباب، الخطوة الأولى في فك التانكي هو إن احنا فكينا الاسبير عشان نعطي نفسنا يعني مساحة نشتغل. فأول شي حنسويه حنفك الهوز هذا، هاي الكليبات هي 8 ملم سوكت حنفكها. بعدين حنفك الهوزات اللي راكبة في الكابل. ما أدري إذا كان واضح ولا لا، لكن هذا الكانستر حنفك الهوز هذا أنا راكب في التانكي، ونفك الهوز هذا بعد والهوز هذا. بعدين نبتدي. طيب فكينا هذا الهوز الكبير من الكانستر والهوز الثاني الصغير. الآن أصبح بالإمكان إن احنا ننزل التانكي شوية من ورا عشان نقدر نفك الهوز هذا، الهوز الكبير. طيب أنا فكيته يعني بالعافية كده، فكيته. الآن أصبح عندنا التانك من ورا مش مرتبط مع أي شيء. الآن الجزء الأمامي هذا الهوز اللي برضه محتاجين نفكه من قدام. في كليبات هنا ندزها لفوق من الجهتين، نحتاج فكه وارجع لكم. وانا بفك في التانكي لقيت انه في هوز جاي من الفيول بامب رايح للماكينه. طبعا هذا فيه بريشر، لانه انت لما تطفي السياره بيتم في بريشر بين البامب والماكينه، على اساس انه البريشر لما تيجي تشغل السياره تشتغل معاه. فانا نفذته باني ضغطت على الابره هاي الابره نفس اللي في التاير، نفذتها بهالطريقه لين تتاكد ان ما فيها بريشر تماما، عشان تقدر تفك الهوز من تحت لانه مضغوط. تأكد مرة ثانية. اوكي الحين ما في بريشر. الهوز كان بودي اوريكم اياه، بس المشكلة انه هنا ورا يعني ما بطلوا الا بيدي، فصعب يعني صعب اوريكم اياه صراحة. في عليه لوك بنفس الطريقة. الحين انا فكيت اللوك كذا، ما ادري بعدين لما اجي اركب التنك كيف اركبه ما بعرف. كيف فكيت الهوز الخفي. طبعا بالرغم اني فضيته من البترول اللي نفست فوق، الا انه ما زال في بترول ونزل زي ما انتم شايفين. فانتبهوا بس الله يكرمكم. اهم نقطة انه نعرفها انه التانك هذا بلاستيك، بالتالي لازم تتعاملوا معاه بحرص والا راح تفقده. الحين انا ثبته بالجاك على اساس اني هو مربوط بهاي السترابس، واحدة قدام وواحدة ورا. هفكهم وبعدين بنزل التانك شوية شوية. هو من هنا راح يكون يعني محشور مع الكروس ممبر، ما ادري واضح ولا لا. هنا محشور مع الكروس ممبر، فلازم انزله من ورا اول شوية بعدين اقدر اسحبه قدام. طبعا وانا بنزل لازم تنتبه انه في وايرات حق الفيول بامب وحق الفيول بريشر سنسور لازم تنفك في الاول. فانا ما ادري انزله كامل ولا اذا قدرت افك السنسور وهو فوق بفكه من غير ما انزل التانك كامل، فبنشوف. الحين حنستخدم المكيتة السحرية. بوكس 15.
كده ننزل التانك شوي شوية. راح ينزل معانا من ورا غالبا. الفيول بامب في اليوكن القصير مش قدام، ورا، يعني كان ممكن اركبها من غير اللي حسيت كذا، بس عموما راح نفكها ونشوف. هذا هو الفيول بامب. كم سنة راكب على السيارة. وهذا هو الفيول بريشر سنسور. واضح انه كان يعني راكب اي كلام. فرصة ما دام نزلنا التانك ان احنا ننظف كل بايبات التهوية، لان على ما يبدو ان في بعض البايبات هاي مسكرة، نحتاج اني يعني ننفخ فيها هواء، لان الامور مش 100%. ما زال يعني في التانك يسكر، لما يجي يعبي بترول يتسكر معاي. السبب اللي اخرني هو ان انا كنت اغلب الفيديوهات اللي شفتها صراحة فيديوهات حق السوبرمان. التانكي مختلف، السوبرمان هاي البمب قدام شوية. انا لو عارف انها ورا ما كان يمكن عملت الجهد هذا كله، لكن يلا ما حد بيتعلم ببلاش. شباب كما توقعت، الهوز اللي هو رايح الكاسنر هذا بروح الفلتر، هذا رايح، شوف كيف ماشي وجاي وين عند الفيول بامب. هذا فتحته من هنا، نفخت فيه، مسكر تماما، يعني التنكي ما كان قاعد يتنفس نهائيا. بالاضافه لكده طبعا هذا لوز، كيف شوف. راح نبدل الفيول بريشر سنسور، ونحاول ان نسلك هذا الهوز بأي طريقة، لأنه مسبب انسداد كامل في تهوية التانك. عشان كذا كان أنا مغلبني في محطة البترول، السيارة ما بتعبي. فالحين بنبدأ عملية التنظيف، وإن شاء الله يفتح، ما يكون سكر من داخل، لأنه هذا جات فيه البرادة. لو تذكر لما فكينا الكاسنر نزلت منه برادة، فيبدو أن البرادة هاي دخلت في الهوز هذا وسكرته. فبنحاول ننظفه الحين، والله ييسر الحال ان شاء الله. شوفوا شباب، شوف شايفين ايش قاعد ينزل من الهوز. هاي كلها البرادة اللي كانت في الفلتر. بنركب السنسور الجديد. بسم الله. حطيت انا شوية جريز على اساس انه يركب بدون اي مشاكل. الحين نركب البايبات اللي نظفناها، نرجع نركب شيء، كل شيء زي ما كان، ويا رب تمشي الامور تمام. اوكي، ركبنا السنسور، نظفنا البايبات، رجعناها زي ما كانت، والان الجزء الاصعب هو التركيب. الله يسهل. الحين احنا حنركب السوكت حق الفيول بامب. نركب السوكت حق السنسور كده، الكهرباء تمام. بعد كده بنرفع التانكي ونركب. طيب، ركبنا الهوزات تبعت الكاسنر، الهوز الرئيسي، وركبنا الكاسنر زي ما قلنا، وشدينا السترابس تبعت التانكي، وركبنا هوزات الفنت كلها تبعت التهوية، والفيول بريشر قدام تبع البمب، وركبنا الوايرات. والحين بنجرب نشغل السيارة، بس أول شيء لازم ننفس هواء. نص البطارية اللي فصلناها، تيت سويتش على الأون. الحين حننفس بس نطلع الهواء
هو طلع هوا بس كذا تقريبا تمام. الحين بس نحتاج ننشف الأمور. السيارة اشتغلت تمام. نفحصها بالكمبيوتر نشوف قراءة البريشر سويتش. لاحظوا الشباب هنا الفيول تانك بريشر سنسور فولت 1.5. أول كانت 0 الآن شوفوا كم. الحين أعطاني الريفاب بير سولونويد سيركت تيست اوكي، الفنت سولونويد سيركت اوبن تيست اوكي، الفيول فاليديتي اوكي، يعني ان كل شيء تمام التمام. الحين بيان بالعمل، بنروح نعبي بترول ونشوف هل حنتغلب ولا لا. السيارة ما فيها. كنت استحي اروح المحطة نعبي بس 20 ريال علشان العالم ما تكرهني. الحين حنروح ونعبي وإن شاء الله الأمور تمشي تمام تمام. بدون توقف الحمد لله. كان أول ما يركب هذا على طول يفصل. الحين الحمد لله شوف عشان كذا مستمر ولا طالع. كذا الحمد لله الأمور طيبة وانتهى الموضوع بسلام. أتمنى أني أكون أفدتكم. باختصار شديد يعني يفضل أنك قبل ما تغير أي شيء في نظام يعني الوقود أنك تعمل عملية تنظيف، لأنه أنا يعني بدأت بالتغيير. بس أنا طبعا سيارتي يعني عندي من الوكالة من 2008 أنا ما غيرت هالأشياء ولا عدلت فيها. الكاسنر كان خربان لأنه كان بيطلع الباودر، والباودر هذه هي اللي سدت البايبات. وبعدين أنا نسيت أقول لكم إني لما فكيت السولونويد اللي ورا اللي بدلناه حصلته مسدود تماما. فهي مجموعة من الأشياء تراكمت على بعضها. لكن أنا أفضل بداية إنه أنت تعمل عملية تغير الكانستر أول شيء، وبعدين تنظف البايبات وتنظف السولونويد إذا أنت مش عاوز تخسر فلوس يعني، وبعدين تجرب. وإذا بعد كده الأمور يعني ما ضبطت معك تبتدي تغير الفيول بريشر، الفيول تانك بريشر سنسور، والفيل ايفابوريت بيرج فالف اللي قدام عند الماكينة هذا يعني برضو ممكن تحتاج انك تغيره. بس هذا غالبا لما بيتعطل بيطلع لك ايرور على انا اللي عوزني صراحة انه ما كان في ايرور على الطبلون، كان في ايرور تطلع قبل، وغيرت انا البيرج فالف قدام. بس بعد كده المشكلة ظهرت وبطل يعطيني اي ايرور. فمعناها هو كان حاسس ان التانك يعني ما في، هو اللي يعطيك ايرور لما يكون في ليك، فلان البايب مسكر ما في ليك بس في بريشر. البريشر هذا كان يأثر على تعبئة السيارة بالبترول، لكن ما كان يأثر على يعني التهوية تاعت النظام المراقبة تاعت التهوية. أرجو أن يكون الفيديو قد أعجبكم، وما تنسون من اللايك والسبسكرايب والشير. شكرا.